لا ما غلطنا، لا ما غلطنا، لا ما غلطنا، ولا ما غلطنا. نحن مستهدفين بملفاتنا، مستهدفين بأشخاصنا، ومستهدفين كجماعة. يلي هي حرب الجيل الرابع، يلي بتهدف لتشويه السمعة وللشيطنة ولغسل الأدمغة، وهيدا هو الاغتيال السياسي. ولكن نحن ما عنا الوسائل ولا المال لمواجهة الحرب الكونية العالمية يلي عم تنشن علينا. هجم على رئيس الجمهورية وعلينا سماسرة الاستغلال السياسي وأبواء الحقد الإعلامي. في فرق بين يلي اكتشف ونبه وراسل، وبين يلي عارف وسكت وأهمل. ما بقى لازم تسألونا بسوء نية ليش بتقولوا عم بيعرقلونا. لا ما غلطنا، لا ما غلطنا، لا ما غلطنا، ولا ما غلطنا، ولا منتحمل مسؤولية الانهيار بالبلد ولو معنا رئاسة الجمهورية وأكبر كتلة. غلطنا بطيبة قلبنا يمكن. نحن الثورة الحقيقية، نحن بي الإصلاح وأمه. وين كنتوا بهال15 سنة لما ناديناكم بكل هالملفات وما رديتوا؟ وينكم اليوم ما عم بتردوا؟ وين انتم من الفساد ما بتتحركوا؟ او انتم صرتوا جزء منه وبتغطوه بشعار كلكن يعني كلكن؟ لا، نحن مش منهم، نحن مندافع عنهم بوجه الخارج، ولكن مش مجبورين ندافع عن اخطائهم بالداخل. وما حدا بيقدر يبعدنا ثقافيا لا عن السوربون بفرنسا ولا عن جون هوبكنز بامريكا، لأن نحن متوغلين بالمجتمع الغربي وما حدا بيقدر يفصلنا عنه. من خانق حزب الله لحد الفراق على مسألة بناء الدولة. ونحن أنا بقلكن رايحين على هيدا المطرح إذا المرحلة المقبلة ما تحملوا المسؤولية معنا. وهون بتجي قضية الحكم الدولة باغتيال الرئيس الشهيد الحريري. نحن بدنا العدالة، ولكن بدنا إياها شاملة. ما بنقبل ظلم حدا من اللبنانيين بعدم إحقاق العدالة لإله، ولكن أيضاً ما بنقبل التشفي من حدا. وعنا دور كبير نلعبه بمنع أي اقتتال داخلي أو فتنة. طيب هيدا الاتفاق الأمريكي الدولي الإيراني مع اتفاقات السلام الفردية الجاية، إجا واحد منا وجاي بعدها، رح يودوا لرسم معالم شرق أوسطية جديدة، يعني فراغ بالرئاسة وبالحكومة وبالمجلس النيابي، يعني فرط الدولة، يعني مش بس فراغ وفوضى. في مؤامرة بعد أكبر من هيك. بقاء الدولة هو أهم منا كلنا. بدنا دولة ولو طلع حدا حاله منا، أفضل من لا دولة بوجود كل مكوناتها فيها. انتخابات لتضيع الوقت بالاختلاف على قانون جديد إلها، ونحن مش موافقين على تغيير القانون الحالي إذا مش تحسينه من دون تطوير كامل للنظام. فهيدي ساعتها العملية بتكون عملية تكاذب وتضييع للوقت وللفرص. اسمعوني منيح، ما تجرونا لمحل ما منريده. نحن أوادم بس مش ضعاف، نحن مش ميليشيا بس نحن ولاد الأرض ومنعرف منيح الأرض.